العب هذا صار ساعة. نروح هسه بسيارتي، اروح اشوف مين يعطيني غراج. شنو هذا كبران؟ بس شنو هيجي؟ انا والله شوف ليش هيجي بدلت. يلا جبت لي هذا احسن لي، خوش يعني زين يفيد. اصعد اجيب لي السرج هاي حتى اغفله. هذا اخذ بس واحد وياي، والاكل والسرج بس. يلا شلونك؟ انصصر ابي اسوي شنو هاي؟ شنو هاي؟ ولك نسوي هيجي لك السرج ونمشي. يلا بعدين خلينا نفت شوي، افتح الباب هنا اطلع ثاني. شنو هاي؟ شنو صعب السيارة؟ شنو هاي؟ هذا صعب السيارة مالتي. لك انزل، لك هذا ما ينزل. لك لا، سيارتي خطفت. لا، نروح نشوفها يمن. اي لقيت سيارتي، بس خلنا نروح نحطها هنا ونسوي لها فد كراج يفيدها. أحسن اللي يسوي لها كراج. يلا صارت عندي سيارة، صرت غني. شنو عندي؟ هو بس جلب ومدارس. وهاي ثاني كم جيب كورونا حاجة غرياني. والله لا اسمع كلام المعلم ولا شي، اظل هيجي مرتاح. لا لا مدرسة ولا شي. هاي سيارات وفلوس بس. ارتاح السلك. صارت عندي سيارة، وهاي بعد ايش عندي بالمدرسة وهاي السوالف تعب. هاي قضيها هيجي أحسن لي. هاي السوالف أشياء حلوة، حاسبة، موبايل، تفيد يعني هاي السوالف. خليني أجي من هنا أكمل البيت أحسن لي. شنو حاجة خلي أحجي كورونا وضغطاني يجي أحسن لي. لا أحد يرزني ولا شي. هاي السلام عليكم. سافرت كلامية تقول لي يلا قوم اقرا، قوم سوي امتحان عندك. وجنت أميل من القراية، جد أموت أكثر شي من القراية، بس خلصت لا قراية ولا شي ثاني. بس لعب سواليف. هاي هيك اللي كنت أريد أعيشها وصارت والله. بس خلنا نشوف السقف، أجيب أبوه. إيه جبت أبوه، بس أعلقه هنا. صارت عندي كراج فلوس. جيت أنا مصعب صعب البناء، كراج كالسهيل. بس خلنا أروح أجيب سيارتي. أول شي خلنا أكتب هذولا للبيت هذا. ويلكم ولك شنو؟ يلا امشي امشي انت وياه. شنو انتو؟ شنو انتو ما تموتون؟ جاي لي انت الثاني موت. يلا انا ما صري والله، انا ما جاي على موتكم. جيتي ما اريد احد يفوت فيه. يلا اروح انام حتى باش احط السيارة بالكراج. ايه قعدت انا راح احط السيارة بالكراج احسن لي. شنو هاي؟ برحم من كتبتهم. نحطهم بجيبي. السيارة انا اخذها اوديها للكراج، اخر عن طريقي يجي كم. ما اقدر. يلا خلنا اروح. اشوف لي مكان اطلع منه. ايه هاي، استنى 3 ثانية، لان هم هاي طقت وبعد ما قدرت، راح البنزين كله خلاص. يلا خلنا 5 يصير عليها شغلة وراح اشتري واحدة ثانية. ما اشتريتها صدق، لقيتها من جعفر ماخذها، كان يفتر بيها شوية. بس يلا، صارت عندي سيارة بالجراج. اي بس خلنا اروح اني خابر البلدية يجون يسوون من هنا، يسوون لي شارع احسن لي. يلا نخابر. طر، الو، السلام عليكم. البلدية؟ اي، عندي شارع بدكم تسووا لي اياه، مثل قطعة واريدكم تسووا لي اياها شارع. شو كنت تريد؟ فد يعني هسه، فد يوم يومين يصير. اي كيف اليوم تيجي اريدك. okay، يلا bye، يلا bye. بس خليني اشوف البلدية شو يجون يكملوا لي المقطع كله، الا بعد اقوم ارتاح. ايه، سووا لي الشارع، حاول سووا لي هنا حديقة للحصان. بعد اجي من هنا واخذ السيارة واطلع. يلا، والله شي حلو، يعني عند والد شخص سيارة وهاي والله. هسه يلا خلينا نروح فوق، ألعب شوية بالحاسبة أحسن لي. بي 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 بي، والله خوش أغاني صايرة. شوف هنا شكو، تروح على ما شنو، ما أريد شي. هسه هنا إني أروح بعد يومين، راح إن شاء الله بعد يومين أروح يصير الصيف وأبوي يقبل لي أروح للمسبح. بس يلا إن شاء الله أبوي يقبل بعد أسبوعين، قصدي يوم.